يتما دي سما مرحبا بكم في القناه ديال سما صايا. غنصاد ان شاء الله نسكر التيفيي يحمر كوكوت يزوق نسبق وكنمشماش. اتمنى ان شاء الله راكم يعجب تجربوا. دوتم لايك تبارطاج كاني جديد يسكري ابوني دير الجرس باش لكم ديما جديد. راكي سنحتاج تيفيي يزيب زين تعرض في المثال نخرقوهم بزار سكنجبير تيسنت زيت تبلديت ورق سيدنا موسى القزبر معدنوس تسكرت عطرين مرزيه القرفه القعقله عمود القزبر يكم دوزا لي ميبين. غادي نسي كننزل في المقرون غنخلط العطريات هازو نبداو نسقرقو. المهم العطريه على حسب باش كنا درنا نتفيي تقريبا دايره 6 كيلو نتفيي غير طنجو بنص نقرقو البزار السكنجبير يحترم واخا تقام زعفران الحر هذا اوني لا 3 معالق مزيك نتيسنت هاك هاد سيدنا موسى القزبر المعدنوس يبين تغنجوت العطريه المروسيه الهجوت مسك القرفه ديمي كقعقله تقريبا غير ياك نتخرجوت مزيك نشقى قعقله نتا ادو شويه جاهز. هاد المقام قرن القزبر يكون صراحه قزبر ضروريه ديما دويني ثبتي في العيد مقرون اش كون قلت حيت غنزفوريا نفي طيح لي المصران غيتهضم سكرت دقه تقريبا كاين كرانكوز يخفاو سكرت دابا غنخلط مزيان العطريات بلا نزيد بلا وامن. هاد العطريات صافي دابا غاد نخلط العطريه مزيان غادي نخلط التيفيي صافي. غادي نخلط مزيان تيفيي الطريه على سنك السلوفان يحترم تجيب غير سنات سوايع فيه التغييد كله. غادي نسي كوكوت هزوان ديال سنكازالي العفيت ناقصه دود الشهد المدين لقنا نشحن الميك ازاليم غادي نزيد التيفيي بلا وامن بلا نزيد هاد التيفيي وحده كيكو زاليم التيفيي اللي حمرناها كوكو صراحه هادي تشكى مزيان تغرط هادي سيت تشكى مزيان عاد غنمكر التنتا هي سيت في الكاي صافي. غادي الحين كتيفي كله غادي نسي كوكو تنزقت
بلا نطرونجو ولا كنسي كوكوط سوفوس نزقلب تفيد الزالين على التناج تشحن مزيان في الفيتات ناقص مرات نزقلب بلا ندير نطرونجو كان هذيك حتى نسي كوكوط نزقلب حتى لقنا تحمر تيفي مزيان هذا سينو نزيد لا امان لا زيت صافي غادي شتي فيه تقلي مزيان غادي نزيد الزيت بالزيت صافي غادي نزيد الزيت بالزيت مي كان قليت غير نقدر نطنجو المقرنين حنا نسير تاع الزيت صافي غادي اللي بدا تيزيد غنزيد منوانين القياس من حد تفيي صافي ندير السرقور الصفاره نشتا تول دخلنا صافي زاتي في توا نشتا كيكون السمامان صافي تنزقلب دوازان هكا تحمر هكا سرقي الطعمه كنبقى توامن هنا تكتفياتو غادا نعدل البقوق د المشماش يصير البقوق سليحت مزيان المشماش تنتايرو مزيان الناسات نكحل كاسرونه كاكتين وحدوت نقاسنا ماء نشنا اللون بلا والو بلا نتيسين بلا سكر بلا والو خلصنا وان كان ان شاء الله هاك النعسل صافي المشماش ايوا زرما من سول القدن هاد كيس نسنقل باش تقريبا غير يعني ربع كاس ومان هذا لازم نزيد ميك هانتي سنت هاي ميك يخن تغنجاو تمزق ميك كاحل البزار يتغنجاو تمقن نتمت مي كان نزيد التروميت مي كان قياس نطنجو تمزق صافي عاد نرافق البوطون نشتا كيسومامان صافي المشماش يتعسل البقوق نتا اللي حوا حيدها ثمن اللي حوا كحاس الدواز غادي نزيد حتى من القرفه حتى من حتى ديال طنجوط مقرن دوك شو القرفه تنتدرع سيق البوطه نشتا كي حوا صافي كي تعسل مزيان البرقوق البقوق يتعسل مزيان فهمان نصو قيسلين تافي كان نتمنت دوش مشتنتا صافي تعسل مزيان تنتمن السوسو القيسامل صافي لازم تنتمنت ديو المشماش مزيان صافي ان شاء الله هالميكل حتوصل ها تيفين حنحمر في الكوكوط يزوق نصبغو بالمشماش ان شاء الله اتمنى تجرب يعجبكم ان شاء الله عطيتم لايك بارطاج ديال اللي كان جديد يسكري ابوني ديال الجرس هاتلكم ديما الجديد شكرا صحه وراحه